السلام عليكم، معكم أمين من قناة أمين التعليم. اليوم إن شاء الله بإذن الله وصلنا الفيديو رقم 33 من الموديول دو لا كونطابيليتي أناليتيك. بطبيعة الحال حنا مازالين مستمرين في السلسلة ديال لي زيكسيرسيس كوريجي ديالنا اللي متعلقة بهذا الموديول هذا. دونك آخر درس كنا شفنا فيه لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال، شرحناه بلا بارتي تيوريك ديالو بالتفصيل الممل، وعرفنا شنو هو الدور ديال لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. اوكي، اون ميم طون خدمنا عليه واحد ليكسيرسيس رقم 16. سي بون، ملي تنقولوا اكسيرسيس رقم 16 يعني ترتيب ديال لي زيكسيرسيس من نهار بدينا لا كونطابيليتي اناليتيك. اليوم غنديروا اكسيرسيس واحد اخر باش نكونفيرميو فيه كاع دوك لي زوبيراسيون اللي كنحتاجوهم باش كنلقاو ان كو فاريابل ولي زوبيراسيون اللي كنحتاجوهم باش كنحسبوا لي كو فيكس. لان قلنا شنو هي المرحله اللي مهمه، هي تحدد لي لو مونطون اللي خاصك تكتبو في لو كو فاريابل و لو مونطون اللي خاصك تحسبو في لو كو فيكس. سي بون، اما جميع الخطوات اللي نورمالمون كنطبقوها في لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال راه ما كاينش مسهل منها. اوكي سيدي، نديرو اكسيرسيس واحد اخر باش نشوفو دي كا بارتيكولي واحد اخرين عاوتاني. اوكي، دونك عندي واحد لونتربريز اكس، هاد المره اونتربريز اندستريال. سي بون، elle vous communique les informations suivantes. عطاتنا معلومات ديالها اللي متعلقه au 31/12/2020. واخا سيدي، دونك عندها دارت واحد لاشا نت دو ماتيير بروميير، القيمه ديالها 875,922.8. عاوتاني عندها هاد لي ماتيير بروميير راه ديجا كان عندها واحد لو ستوك انيسيال باش بدات في الاول د العام 2020، القيمه ديالو 46,315.2. او ميم طون في الاخر ديال 2020 كان عندها واحد لو ستوك فينال ديال 26,400. سي بون، الناس اللي تبعوني في الدرس اللي فات اللي هو 32 درنا على اكسيرسيس الاولاني، جو بونس هادشي غيجيهم ساهل. اوكي سيدي، عندها دي زوبيراسيون واحد اخرين، عندها كوم اوتر شارج كورون اللي فيهم 540,000 درهم، كلها شارج دو ستركتور. باقيين عاقلين شنو كنقصدو بلي شارج دو ستركتور؟ يعني هما لي شارج فيكس ديال لي زونتربريز. سي بون، اوكي، حيت بامكانو يكتب لك هنا شارج فيكس يسهل عليك، ولكن راه كاين مصطلحات وحدين اخرين بحال شارج دو ستركتور، راه هادشي شرحناه. سي بون، دونك الا بانت لك واحد الجمله شارج دو ستركتور يعني كنقصدو بها لي شارج فيكس ديال لونتربريز اللي كيبقاو ستابل كونستون. سي بون، اوكي سيدي، عندها نسبة المبيعات. شوف هاد لوبيراسيون فين غتحتاجها، القيمة ديالها 3 المليون ديال الدرهم. اوكي، هاد لي برودوي فيني اللي باعتهم راه ديجا كان عندها واحد لو ستوك انيسيال، القيمة ديالو هي هادي، و اون ميم طون عندها واحد لو ستوك فينال، القيمة ديالو هادي. سي بون، عندها اوتر برودوي كورون considéré comme fixe. سي بون، بديتي كتفهم دابا شويه. دونك هادو لي شارج فيكس وهادو لي برودوي شنو فيكس. اوكي، القيمه ديالهم 36,000 درهم. عندها دي شارج اوبيراسيونيل، باقي عاقل عليهم حتى هما، بامكانهم يكتبوهم لك هنا دي شارج فاريابل، ولكن بغيو يعرفوك واش انت اصلا فاهم الدرس ولا ما فاهمش. الا شتي دي شارج اوبيراسيونيل تيقصدو بهم لي شارج اللي هما كيتغيروا فاريابل. سي بون، عندي دي فخي سور شارج فاريابل، عندي دي فخي دو برودكسيون فاريابل، وعندي دي فخي الوقيته باش كنت كندير لا ديستريبيسيون الفونت فاريابل. سي بون، وكل واحد القيمه ديالو. عطينا خويا لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. هادشي فاش كيهمك؟ كيهمك باش تلقى لو كو فاريابل اي لي شارج فيكس. سي بون، اما لو شيفر دافير كنعتمدو على نسبة المبيعات. قلنا لو شيفر دافير اما كيعطي لكم بحال هكا محسوب ان شيفر دافير، الى عطاك تي تي سي ردو ليا الاور تاكس، يعني تقسم ليا على 1 فاصلة داك لو طون ديال التيفيا.
سي بون. إلا عطاوكم فوند دو مارشا مثلا فوند دو ماتيير بروميير هذا هو القيمة ديالو، وعطاوكم عاوتاني فوند دي بيان اي سيرفيس برودويت غتزيدو عليه، وإلا عطاوكم لي تخوا زير اكوردي غتنقصو من هاد لو مونطون اللي غيخرج لك هنا. سي بون. هادشي كاع كنت شرحتو في الدرس اللي قبل من هذا، كنعاود ندير تذكير لربما تكون كتشوفني لأول مرة. سي بون. اوكي سيدي، دونك نصايبو لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. سي بون، من الأحسن دير بوز وخدم. نصيحة، إلا غلطتي غتعلم من الغلط ديالك. اوكي سيدي، دونك نتوكلو على الله في لا كوريكسيون. دونك كيف ما تعودنا لو شيفر دافير اور تاكس، إلا عطاونا بالتي تي سي نردوه اور تاكس. دونك هنايا اوتوماتيكمون نعتبروه بأنه اور تاكس، غنشدو 3 المليون ديال الدرهم نكتبوه هنايا. اوتوماتيكمون داك لو شيفر دافير راه 100%، حيت منو غادي نبداو نقصو لي مونطون اللي غنلقاوهم هنايا. اوكي، دونك 100%. غنشوفو لو كو فاريابل اللي خاصنا نحسبوه. هنا فين كاين الخدمة عندنا خاصنا نلقاو واحد لو مونطون ديال 1,818,000. سي بون. دونك هادي هي الخدمة اللي خاصك تلقاها. كي غدير تلقاها، ها ليكسبليكاسيون كاملة المراحل اللي خاصك دوز منها. أول حاجة خصني نحسب، يعني كنحسبو لو كو فاريابل، يعني أي أوبيراسيون عندي هنا في ليكسيرسيس عندها علاقة بواحد لي شارج فاريابل. ملي كنحسبو ان كو فاريابل يعني كنشدو لي شارج فاريابل نقصو منهم لي برودوي فاريابل. غنبداو بأول شارج فاريابل اللي هي أشا نت دو ماتيير بروميير. القيمة ديالها 875,922.8. سي بون. اوتوماتيكمون ملي كنت كنشري راه خلصت داك لو فورنيسور ديالي، ولكن عندي مصاريف عندها علاقة الوقيته اللي كنت كنشري، بحال الترونسبور، بحال لا كوميسيون، بحال شي حاجة. المهم ليسونسيال هما ملخصين لينا، قالك بأن راه كان عندك دي فخي فاريابل اوبيراسيونيل عندها علاقة بالوقيته اللي كنتي كتشري. ها هي 23,447.2. يعني لو كو داشا فاريابل هو ديال الماتيير بروميير اللي شريت هو 905,000. سي بون. دونك هادو الفلوس اللي خلصت الفورنيسور زائد المصاريف اللي تقامت عليا الوقيته باش كنت كنشري. دونك لو مونطون اللي خلصت الحقيقي الوقيته اللي كنت كنشري الماتيير بروميير هو 905,040. سي بون. اوتوماتيكمون عندي لي زاج، عندي دي ماتيير بروميير راه ديجا كان عندي واحد لو ستوك انيسيال اي لو ستوك فينال باش عرفناهم ها هما. دونك خاصني ندير لا فارياسيون بيناتهم. دونك داك لو مونطون اللي غيخرج ليا د لا فارياسيون غنزيدو على لو مونطون اللي شريت هو 19,915.5. دونك لو كو داشا فاريابل دي ماتيير بروميير كونسومي اللي غنديهم لا برودكسيون، غنهز داك لا كونتيتي ديال لي ماتيير بروميير ونديها لا برودكسيون تقامت عليا 924,955.2. سي بون. دونك عندي مصاريف عندها علاقة بلا برودكسيون، هادو مصاريف عندها علاقة بالوقيته ملي كنت كنشري لي ماتيير بروميير فاريابل. سي بون. ولكن ديك لي ماتيير بروميير راه خصني نديهم لاتوليي دو برودكسيون، وحتى لاتوليي دو برودكسيون كيتقام عليا بفلوس باش كنت كنصنع داك لو برودوي، راه ايتاكال فلوس تقاموا عليا. سي بون. دونك خاصني نحسب لي زائد لي فخي فاريابل دو برودكسيون. سي بون. دونك خرج ليا 924,955.2. نزيدو عليها لي فخي دو برودكسيون فاريابل. فين هي؟ ها هي لي فخي دو برودكسيون. باش عرفنا فاريابل قالوا لي لي شارج اوبيراسيونيل. شحال اخويا لو مونطون؟ ها هو 760,084.08. ها هي، سمحوا لي. سي بون. دونك ها هي. دونك لو كو دو برودكسيون فاريابل دي ماتيير بروميير اللي صنعتهم ولا مقيوم عليا ب1,685,040. سي بون. اوتوماتيكمون ملي كنت كنصنع راه ديجا كانوا عندي دي برودوي بشحال هادي انيسيال، زدت عليهم لي برودوي لو ستوك اي فينال. باش عرفت هاد المعلومه ها هي. دونك لا فارياسيون دو ستوك دي برودوي فيني كنلقى لو مونطون، يعني الفرق بيناتهم كنلقى لو مونطون
ديال 232440. دونك سي ان برودوي غادي نقصوه. سي بون، غنلقى بان لو كو دو برودكسيون فاريابل دي ماتيير بروميير هاد المره درت لهم لا ديستريبيسيون راه بعتهم فونت هو 1,452,600. سي بون، الوقيته ملي كنتي كتبيع واش كانت عندك شي مصاريف بحال عطيتي لا كوميسيون شي وحدين باش جابولك لي كليون، لي فخي دو ترونسبور، لا بوبليسيتي، دونك عندي دي فخي دو ديستريبيسيون. منين نلقى المعلومه؟ هي 365,400 باش عرفناها فاريابل حيت قالوا لنا اوبيراسيونيل. سي بون، اوكي سيدي. دونك كنزيدو 365,400 كنلقى لو كو فاريابل 1,818,000. فاهمين؟ دونك عندي لو شيفر دافير ديالي غنحيدو منو غير التكلفه المتغيره، غيبقى ليا واحد لو شيفر دافير، واحد الفائض، واحد البركه ديال الفلوس غتكون عندي في لاكيس ديالي، ولكن راها ماشي ديالي غير لو شيفر دافير اللي كان عندي، حيدت منو غير المصاريف اللي هي فاريابل، غير المتغيره. دونك بقات ليا 1,182,000 كنسميوها لا مارش، واحد الفائض ملي حيدنا المصاريف ديال لو كو فاريابل من لو شيفر دافير. سي بون، دونك هاد البورسونتاج كيفاش لقيناهم؟ كنشدو 1,818,000 تنقسموها على 3 المليون كنلقى 61%. هاد 61% كتعني ليا بان المصاريف المتغيره كتمثل ليا 61% من لو مونطون ديال لو شيفر دافير. سي بون، اما هاد لو مونطون ديال لا مارج سور كو فاريابل كيمثل ليا 39%. اما كنشد 100% نقص منها 61 تبقى ليا 39. سي بون، ما عجبتنيش هاد الطريقه، كنشد، سمحوا لي، كنشد هاد لو مونطون هذا تنقسمو على هاد لو مونطون 3 المليون وكنضربو في 100 كنلقى 39%. يعني اللي بقات ليا، الفلوس اللي بقات ليا كتمثل ليا 39% من لو مونطون د لو شيفر دافير. سي بون، واش هاد الفلوس هادي هي الربح ديالي؟ لا، هذا غير فلوس حيدت منا غير لو شيفر دافير، حيدت منا غير لي شارج فاريابل من لو شيفر دافير، ولكن خاصني نحيد المصاريف اللي هي فيكس عندي، لي شارج فيكس نت. هاد لي شارج فيكس نت او بيان لو كو فيكس كيساوي لي شارج فيكس ناقص لي برودوي فيكس. منين جبنا لي شارج فيكس ها هما، تقولي اوتر شارج كورون 540,000 كوم شارج دو ستركتور، يعني لي شارج فيكس ديال لونتربريز. سي بون، سوا خدمات لونتربريز سوا ما خدماتش، دونك فيها انها تخلص هاد لي مونطون ديال 540,000. مفاهمين؟ قلنا بان لو كو فاريابل كيساوي لي شارج فاريابل ناقص لي برودوي فاريابل. هاهم autre produit courant considéré comme fixe ناقص 36,000. دونك 540,000 ناقص 36,000 تعطيني 504,000 هما لي شارج فيكس نت. سي بون، لاحظتي معايا اصعب مرحله عندك هي تحسب لي هاد لو مونطون اللي كاين في لو كو فاريابل وتحسب لي هاد لو مونطون اللي كاين في لي شارج فيكس نت. ابار سا كيولي كلشي ساهل. سي بون، دونك اوتوماتيكمون 1,182,000 ناقص 504,000 تعطيني الريزولتا اناليتيك 678,000. سي بون، دونك الفيديو البروشان غادي نخدمو لي زانديكاتور دو رونطابيليتي. ديجا شرحناهم لا بارتي تيوريك ديالهم وشرحناهم بالتفصيل الممل في الفيديو رقم 30 ملي درنا الريزومي كومبلي. سي بون، ولكن هاد المره غنشرحوهم بلي ديتاي وغنخدمو عليهم دي زيكسيرسيس كوريجي. ملي تنقولو اكسيرسيس يعني راه من لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال باش كنلقاو لي زانديكاتور وكنعطيو لي كومونتير، حيت اهم مرحله الاستاذ باش يلقاك فاهم وعارف الدرس انك تعطيه دي كومونتير. شنو كيعني لو سوي دو رونطابيليتي، شنو كيعني لو بوان مور، شنو كيعني لا مارج سيكوريتي،
وشنو كتعني لانديس دو سيكوريتي. دونك كان معكم امين، الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.